ما ذكروا انه موجودين هنا لمشاركه في هذه الخدمه، هل يا ترى هذا حب الحسيني ام انت يعني دافع خاص من عندك؟ لا، هاي حب الحسين عليه السلام، وخاصة هنا صار لي تقريبا 8 سنين تعلمنا من أهل العراق هذه الخدمات زوار أباب ظل الحسين السلام، ولا نهدي هذا الطريق كل سنة أيام الأربعينية ومحرم نحن نجي بنخدم ويا زوار شيخ العراق ويا خدام زوار أباب الحسين العراقي. زين، طيب كيف الفرق بين العراق وبين باكستان؟ يعني التآخي، العطاء، المحبة الحسينية؟ نفس الفرق بين العراقيين، العجبيين، الايرانيين، ماكو فرق، كلهم اخوه. حب الحسين يا جماعه. لا مو حق ان شاء الله ان شاء الله والله بس على مود الجماعه.
Namazın bizinde senin baştan kanın akıp meraca özün oldun rahat ya Ali kara geldim met namaz ehli Beler baba istirem Hazreti Ali'nin adından bu meclise daha da zinet verek çünkü erbeğindi inşallah yolumuz Kerbela